بصي يا قلبي، احنا هنعمل النهارده قلقاس. هوريك هنعمله ازاي. ولازم عشان تعملي قلقاس لازم تجيبي السلق، وهوريك السلق تعمليه ازاي. بصي الورقه، بصي الورقه تقومي عاملاها كده. بصي العرق بتاع الورقه ده ما تحطوهوش، عشان وانت بتحمريه يبقى في قلب الشوربه شكله مش حلو. انما لما تحطي الورقه بس من غير العرق ده بتلاقيها اتهرت معاكي وحلوه. بصي واحنا بنقشر اهوت القلقاس. بصي هتبقى كبيره ما بتعرفش تمسكيها على ايدك، حطيها كده على الترابيزه وقشرها كده الاول. بصي تقشرها كده. بصي مش عارفه القلقاس ده بقى عندكم بره اسمه ايه؟ احنا عندنا اسمه قلقاس، عندكم انتوا بقى اسمه ايه بره؟ عايزين نعرف كده عندكم هو اسمه ايه. ابعتوا لنا رساله كده قولوا لنا عندنا القلقاس ده اسمه ايه. وبصي قطعنا اهوت القلقاس، هنخرطه بقى تعمليه كده صوابع كده زي البطاطس، بس انا بخليه صغير عشان ايه ما ياخدش سوا. بعمله كده. بصوا يا جماله بالسلق بقى تشربي حبه شوربه مع الشوات المحشي بقى ايه ما اقولكيش. بصي يا قلبي القلقاسيه بسم الله ما شاء الله. واهم حاجه بقى اما تيجي تغسليه في مصفى، تنزلي المزلقه اللي فيه دي كلها. في ناس بيقولك احنا بنغسله غسله صغيره، لا يا حبيبه قلبي اغسليه جامد عشان ما تبقاش الشوربه ممزلقه. بصي اديني خلاص اهوت وقطعته. بصي بقى عامل ازاي. ايه رايك؟